حسام شوي. طلع المنظر. ادري، بس ارفع راسك، لا تباع علي. ادري مو هو قال لك تليفونه. روح. يا لهوي. طلع علي انا. خذ هاي هماتي. انا طلقت التليفون. يدور اخر كان. يلا، واحد. ربي يوفقكم ان شاء الله. اقول لك يلا اختصر الخطبة مالتك، جاي تروح وكني ثريد. ها؟ وكني ثريد، متت من الجوع. ليش انت خربتي ام السالفة؟ جاب تريد يول بالخطبة، ايش بيك؟ ترى ما ماكله كل شيء من الصبح، ادري شنو انت ماخذني تجوعني. يا بل شو تريد؟ اكو مرة تاكل ثريد يا ولي، مو cute طالعه، خرب عينك. وشو العلاقة ال cute انه اكل ثريد؟ يعني هسه راح اكل ثريد وقوزي ومقلوبه يعني. والله من حسب جعل اقلبك من هنا بالمي راح اقلبك. مقلوبي، يلا.